السلام عليكم ومرحبا بكم اعزائنا المشاهدين وين ما راكم، احنا رانا معكم من مونريال وبالضبط من البيودوم. بيودوم هو عبارة عن مركب علوم الطبيعية او متحف العلوم الطبيعية، اكبر متحف على مستوى كندا ويعتبر على المستوى العالمي كذلك. اليوم رانا نحاولوا ننقل لكم خرجات تلاميذ مدرسه اللغة العربية التابعة للمركز الثقافي الجزائري هنا بمونريال. التلاميذ اليوم راهم مدعوين باش نزهه علمية مع مؤطريهم، مع الاساتذة والاداريين وبعض المتطوعين، باش يكتشفوا هذا المركب العلمي مع بعض. ولكن اذا سمحتوا قبل ذلك نروحوا نشوفوا مدرسه نهاية الاسبوع لتعلم اللغة العربية للاطفال، ناخذ عليها فكرة ومن بعد نولوا مع بعض نشوفوا مع بعض هذا النزهه. تابعوا معنا يلا. بعد ما شفنا وياكم المدرسة وتعرفنا عليها، وبدون شك راكم خديتوا نظره وجيزة عن المدرسة وعن المستويات المتواجدة فيها وعن الاساتذة ومؤطريها. الان نشوفوا مع بعض ونكتشفوا مع بعض هذا البيودوم، هذا المتحف، متحف علوم الطبيعة اللي موجود في المونريال. طبعا غادي ندخلوا مع بعض وتشوفوا معنا ونحوسوا مع بعض ونرافقوا التلاميذ، ودرنا بعض الاستجوابات مع الاساتذة ومع التلاميذ ومع اولياء التلاميذ. اذا نخليكم مع هذه النزهه اللي غادي تخرجوا معنا مع بعض، وفي النهاية نعاودوا نتلاقاو. ابقوا معنا. اسمك؟ ادم؟ 4. عندك 4 سنين، كبير انت على بالك. راك تقرا بعدا؟ راك تقرا العربيه؟ وين تقرا العربية انت؟ تاريخ anglais وتاريخ français. كلها دوبنا بالفرق، مش ما خرج، مش غاسكين دواكب، مش نفافات في العقد، مش حسدين دي حسد. أنا اسمي آية. اسمك آية، وانت؟ أنا اسمي ندى. وانت؟ أنا اسمي سارة. ساره، صحة برك. انا مزقع اروحي انت. وانت كسمك؟ مرجع. هذه حاجة قريتيها في اللغة العربية كي عقل عليها، اي حاجه. الغنى. الغنى، الغنى. تاع les chiffres. هي صحة، وتعرفي تغنيها؟ هي غنيها نجم. واحد، اثنين، ثلاثة، أربعة، خمسة، ستة، سبعة، ثمانية، 9، 10. واو، شكرا. العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم، غير المغضوب عليهم ولا الضالين، آمين، صدق الله العظيم. شكرا ندى، شكرا. وانت كيفاش حقا قلتي لي سموك؟ ساره. ساره، شحال عندك من عام؟ شحال عندك من عام؟ 6. عندك 6 سنين، وفي اي مستوى تقري العربيه؟ المستوى الاول؟ الأولى. السنة الاولى. كي تهضري غير العربيه. قولينا ساره غير حرف واحد من اللي تعلمتيه. ألف. ألف. باء، تاء، ثاء، جيم، حاء، ألف، باء، تاء، ثاء، جيم، حاء، خاء، دال، ذال، راء، زاي، شين، شين، سين، دال. لام، ميم، نون، هاء، واو، ياء. برافو، جيد جيد. L'alphabet. وانت كيفاش قلتي يسموك؟ مرجان. ها مرجان. مرجان، تقري العربية ثاني؟ لا. ما تقريش، بصح تهضري غير العربيه. راك تفهميني شنو نقول لك؟ مرجان، انت كي تكبري هكا وتولي مراة، شنو باغي تولي؟ واش حبيتي قولي قولي؟ واش حبيتي تولي؟ باغي تخرجي مرة تاع دار وصاي، ها نطيب وكلش. شكرا مرجان. اروح انت، اروح. جواد جدا. كيفاش سموه؟ جواد. جواد. جواد، واش عندك من عام؟ راك عاد تحسب؟ ها؟ راك تحسب شحال؟ وصل ما حسبتش؟ ها؟ شحال؟ وين وصلت؟ 7. 7 سنين. تقرا العربية في المدرسة؟ في أي مستوى راك؟ ها؟ في أي مستوى؟ المستوى الأول، الثاني؟ ها. الثاني. قلنا حاجة تعلمتها من المستوى الثاني. تعلم صورات. أيوه، شو ثاني؟ وتعلم حروف. وثاني تعلمت la langue. كيفاش يسموك؟ رامي. رامي، مالك راك بردان ولا كيفاش؟ ايوا علاك لابس كاع كيما هاك؟ Parce que c'est papa qui veut. اه، باباك هو اللي لبس لك كيما هاك. ايه. قول لي رامي، شحال عندك من عام؟ عندك 8، 8 سنين. انت تقرا في المدرسة تاع العربية؟ ايه. وعجبتك شوية ولا كاع ماشي غاية؟ عجبتك؟ شي الحاجة اللي عجبتك فيها؟ Les sorties. Les sorties كما تاع اليوم. و la sortie تاع اليوم هذه شي عجبك فيها؟ شي الحاجة اللي عجبتك بزاف؟ بزاف. شي لا، قلنا غير حاجة عجبتك بزاف. Les pingouins. عجبوك؟ لعبت معاهم وكلش؟ اسمي سيدي علي. ايوا، تقرا العربية في المدرسة؟ ايه. راني niveau 2. Niveau 2، وتقرا مليح؟ راك تتبع مليح؟ بصح قالوا لنا بلي انت شوية فوضوي، بصح ما ديرش الفوضى؟ شوية. شويه. بصح نتعلم الحروف شوية. القرآن ثاني. لا لا، كي تكبر وكلش وتولي كيما بابا، شاك باغي تخرج؟ نخرج médecin. طبيب. علاش بغيت تخرج طبيب؟ Parce que j'aime ça, ben, les médecins, j'aime soigner des gens. Très bien. وباباك راه متهلي فيك شوية سيدي علي؟ واش؟ باباك راه متهلي فيك؟ باباك يهضر معك بالعربية في الدار ولا بالفرنساويه؟ شوية فرنسي شوية بالعربية. وماماك باش تهضر معك، بالفرنساويه ولا بالعربية؟ بالعربية، بصح quand on étudie تهضر معايا بالفرنسي. وانت شو تفضل، يهضروا معك بالفرنساويه ولا بالعربية؟ واش؟ شو تبغي، يهضروا معك بالفرنساويه ولا بالعربية؟ انت شو تحب؟ تحبهم يهضروا معك بالعربية ولا بالفرنساويه؟ ما باليش نزوج. في زوج ما كاش مشكل. شكرا سيدي علي. يا خويا حميد، يا خويا، هذه 13 هنايا، donc la sortie هذه والله غير عجبتنا بزاف، surtout هكذايا en compagnie de la famille، vraiment c'est extraordinaire. وان شاء الله تتعاود ce genre de sortie هكذايا، surtout la rencontre هكذا مع les familles، c'est extraordinaire. ويا خويا نشكرو ثاني ال centre culturel على هاد l'initiative هذه، وان شاء الله تعاود plusieurs fois. هذا واش نقول. شكرا. هيا السلام عليكم. السلام. سارة، مغربيه، والبنت ديالي كتقرا مع ال centre culturel algérien، وداروا هذه initiative. الصراحة الله خلونا نخرجوا شوية من ديك القوقعة والدار والدراري et tout. خرجنا وخرجنا الدراري و vraiment c'était cool pour les enfants، و عجبنا هادشي بزاف، وغندوزو ان شاء الله نهار مزيان معكم. والله العظيم الحاج يخدمنا، كي الحاج يلهن طاس طاس وتعجبهم مليح، وراش داغن كني اتسعون information l'école، information pratique برا تزرد سوين نسل. صح، يعطيكم الصحة. يعطيك الصحة. تترجم لنا شيء؟ اكني ما c'est sûr ال groupe نكم الا la responsable تقبايليت تقبايلي اكون دي ترجم كي c'est un message original. انا معليش عاود قولها انت، خاطر كاين بزاف اللي ما يفهمش القبايليه ولا هذه، c'est معليش. راه نشكر la communauté، les bénévoles اللي يخدموا في CCA، بارك الله فيهم. صح انا نسيت ما شكرتهمش aussi، وحاجه مليحة اللي راهم يعطوا يعلموا لهم العربية ويعلموا لهم les origines تاعنا، التقاليد تاعنا، و plus de ça راهم يورثوهم des choses à l'extérieur، يوروهم des choses à l'extérieur من l'école، كيما هاد l'activité في ال Biodôme ولا في les excursions اللي يديروا في الصيف. فؤاد، سي فؤاد، فؤاد جزائري. فؤاد، انت جبت ولادك باش يقروا العربية في المدرسة تاع شابه هذه تاع surtout كي دارت تاع l'école d'arabe، s'est engagée تاع faire une sortie pareille. صح، رفع شوية صوتك باش ما نسمعوك. برد خالد، برد لصق لك شوية هنا في كندا. لا. Alors عجبتك الخرجه وكلش مليح؟ اي bien sûr، parce que la كيما l'école تاع هنا تاع كيباك، l'école تاع كيباك، la plupart ils organisent des sorties pareilles، mais كيما centre culturel algérien يعطيه الصحة ثاني، il a fait bonne idée car il a donné une occasion aux enfants pour qu'ils se rencontrent ensemble، وهكذاك même هكذاك يحبوا المدرسة. المدرسة. Ils vont beaucoup donner importance à l'école arabe. وهذه الرحلة خلصتوا فيها؟ يعني احكي لنا شوية، باطل، بدراهم؟ فيها الرحلة هذه. هذه الرحلة هذه من عند centre culturel algérien، c'est lui qui la fin d'année. La fin d'année، je sais pas واش تاع la fin d'année ولا l'essentiel. ان شاء الله. ومتمنين باش تجيو تشوفوا خرجت كيما نهار كلش. bien sûr، c'est sûr. انت مثلا في هذه الخرجه هذه، شي الحاجة اللي عجبتك فيها بزاف؟ c'est la rencontre ثاني تاع les parents، تاع تتعرف مع اولياء ثاني تاع الدراري وكلش، même الدراري مليحة ليهم. Parce que là هما عندهم des amis تاع l'école québécoise، ولازم يكون عندهم des amis تاع l'école. تاع العربي. قلنا دروك حاجة اللي ما عجباتكش، كيما نقولوا تمنيت لو كان ما شفتهاش يعني، ولا لو كان ما سمعتهاش، ولا لو كان ما Non، pour l'instant non، y a aucun commentaire négatif من جهة برك. L'organisation كيما يقول لك c'est مليحه، و c'est toujours c'est comme ça. هذه الانسان même كيكونوا غلطات ولا حاجة، كاين المسؤولين بالامر يعرفوهم ويعاودوا يكوريجيهم. تما كاين غلطات بغيت تقول ولا؟ ما كاش، الحمد لله. قلت لك هذه même كيكونوا كاين غلطات ولا حاجه، المسؤولين déjà ادرى بهذا الشيء علينا وكلش، هما على بالهم dans le temps يعرفوا comment régler les problèmes pareils، mais pour l'instant j'ai vu aucun problème. يعطيك الصحة سي فؤاد. تنجم تقول الجالية الجزائرية المقيمه هنا بمونريال؟ يديروا ولادهم، يديروهم، يجيبوهم les centre culturel algérien باش يتعلموا العربية وكاع، parce que لا كاين معلمات ملاح تماك، و رانا نسقسوا ولادنا في الدار هكذا، هم مستوى ça va، كيما يقول لك مستوى مليح. وكاين خرجات هادو وزيد. bien sûr. خير من يدي انا من عندنا، خير من يديه école تاع لبنان ولا تاع تونس. ماشي question تاع négatif من جهتك، انا وليدي même كي يتلاقى مع في l'école تاع centre culturel algérien يا هو الجزائري يهضر بالجزائريه. انا عندي واحد صاحبي داه l'école تاع لبنان ولا يهضر لهم باللبنانيه، كشغل ولا وليدو لبناني، فهمت؟ فهمت. يعطيك الصحة سي فؤاد. لازم. شكرا. Amar Belarbi, avec ma fille Mia. On est content de se retrouver avec la communauté et dans le cadre des activités du CCA. Donc, très bonne initiative. Bravo l'équipe. Bonjour. Merci. Je suis heureuse de participer avec le CCA, avec le Centre culturel algérien. Pour ma fille Mia, j'aime beaucoup ce que vous avez organisé. Je suis contente de tous les nouveaux projets pour aider à la communauté et à ceux qui veulent apprendre au niveau de la communauté algérienne. Merci beaucoup à toute l'équipe. عبد الناصر حواسنية، عندك الولد تاعك يقرا في المدرسة تاعك؟ عندي وليد في عمره 7 سنين، في العام الثاني هو يقرا. في المدرسه. كيفاش تشوف هذه الخرجه هذه تاع المدرسة مع التلاميذ ومع الاولياء؟ والله واحد المناسبه، يعني عيد كيف، يعني c'est une belle occasion justement pour rencontrer les parents et pour rencontrer les autres enfants et ça nous permet un petit peu de se connaître، نحكيو مع بعضنا بالعربية ونكلش، surtout الاولاد يتلاقاو الاولاد الاخرين اللي يقراو معاهم. C'est vraiment une belle initiative. Merci le CCA. شو تنجم تقول les responsables ولا المسؤولين، les bénévoles على l'école تاع العربيه، les enseignants، l'administration، شو تنجم تقول لهم؟ والله المستوى يعني على الكيف، surtout sont des bénévoles اللي يمدوا des cours، ils dépensent leur temps. والله je leur tire chapeau. Puis مع الاولاد تاعنا حنا un petit peu frivole، puis انا كي نجي ديما ça fait peur un peu، mais والله je leur tire chapeau. Franchement, je vous tire chapeau, puis merci à vous tous. Puis bon courage. تجم تقولي لنا كيفاش يعني الاقبال تاع الاولياء، التلاميذ؟ لا والله ça fait plaisir، جاو بزاف les parents، جابوا كاع الدراري تاعهم، donc on se sent en famille. خرجنا comme une grande famille. D'ailleurs, la preuve، انا نمشيو كاع كيف كيف في le même groupe. On est en train de voir avec les enfants كاع كيف كيف، الدراري راهم تقاربوا، les parents راهم شغل تعرفوا مع بعضاهم et tout، donc c'était ça le but تاعنا حنايا. شكرا جزيلا لإدارة مدرسة التابعة لل centre culturel algérien، المركز الثقافي الجزائري، على هذه الخرجة الجميلة اللي ما تتعودش. يعطيكم الصحة بزاف. Donc c'est ça. حبيت برك نقول لكم ثاني نداء صغير لاولياء التلاميذ اللي راني نقري فيهم انا كاستاذه، شغل نبذلوا vraiment جهد، يعني نتواضعوا شويه، جهد مع التلاميذ تاعنا، نسيو نعلموهم اللغة العربيه، حروف et tout، مع شوية قران كريم. Donc ماذا بينا هاد الاولياء يزيدوا يخدموا شوية مع ولادهم، يهضروا معاهم عربية يا لو كان درجه، باش هكذا حنايا même يتسهل علينا باش نزيدوا نخدموا معاهم في المدرسه، في القسم. انت في رايك استاذه، الاولياء ما راهمش يقوموا بالدور تاعهم كما ينبغي ولا قليل ولا كيفاش يعني؟ لا لا، كاين اللي ما شاء الله عليهم يقوموا به على اكمل وجه، يقوموا به كما يلزم الحال، mais كاين البعض اللي شوية يتساهلوا. شغل ماذا بينا يعطيو شوية الوقت لولادهم هذوما، لو كان السبت الصباح هكذا يشدوهم سويعه، ماشي بزاف، يخدموا معاهم هكذا، حنا تانيك يتسهل لنا الشيء باش يكون شيء سهل. ونشكر الجميع اللي لباو الدعوه، الاولياء والتلاميذ، ونشكر ثاني المنظمين اللي نظموا معنا هذه الخرجه، منهم الاساتذة والزملاء اللي خدموا ثاني comme des bénévoles معنا في ال centre culturel algérien. وان شاء الله يكونوا فيها خرجات واحد اخرين ان شاء الله في هذا الاطار، وان شاء الله يعني مبادرة مليحة لانه تشمل جميع العائلات. تنحي الحاجز هذاك اللي كاين بين العائلات والاساتذه والعائلات و les bénévoles تاع ال CCA، وثاني تعارف مع الولاد مع بعضهم، مع التلاميذ، وباش ما تبقاش غير قرايه قرايه. donc هناك بعض quelques activités اللي يدخلوا في البرنامج، هذا من جانب الترفيه و même temps من جانب التعليم ايضا. رانا وصلنا اعزائنا المشاهدين الى نهاية هذا التحقيق. بالنسبة للناس اللي في ربما التحقوا بنا اللحظه، نقول لهم على اننا درنا تحقيق او رافقنا تلاميذ مدرسه نهاية الاسبوع لتعلم اللغة العربية التابعة للمركز الثقافي الجزائري هنا بمونريال، في متحف العلوم الطبيعية اللي شفناه مع بعض، وكذلك في المدرسة تاعهم يعني الموجودة في مونريال. وبالنسبة اللي كانوا معنا من بداية هذا التحقيق الى اللحظه، نشكركم على كرم الاصغاء والمتابعه. اذا حبينا او حبيتوا نبقوا على تواصل مع بعض، فما عليكم الا تزوروا مواقعنا الالكترونية في الشبكة العنكبوتية، سواء على موقعنا الرسمي سلام مونريال.com او على الفيسبوك CCA مونريال. ما بقينا الا نقول لكم بقوا على خير، لحب ربي نتلاقاو في فرصة اخرى. كان معكم مصطفى عبد الواحد ومحمد بوداش من مونريال. سلام.